أهلا بكم أيها الأحبة الكرام. في هذه الحلقة سنناقش الأمور العشر التي يحتاجها كل دراج عند الخروج على دراجته. بإمكانك أن ترى الآن أو قد لا ترى الأمور العشر التي أتحدث عنها. في نهاية هذه الحلقة سوف تعرف جيدا ما هي هذه الأمور وقد تحملها معك أيضا. حييتم وطاب محياكم في قناة الدراج العربي. اسمي محمد، واختصاص الهندسة وهواية الدراجات، وأحيانا أجمع بين الاثنين. وفي هذه القناة سوف أتشارك معكم خبرتي في عالم الدراجات الهوائية، وهي خبرة تمتد سنين طوال. إذن فلننتقل لموضوع حلقتنا لهذا اليوم، ألا وهو الأمور العشر التي يحتاجها الدراج عند الخروج على دراجته. وبالتأكيد هذه أمور ضرورية، إن وجدت معك فقد توفر عليك الكثير من المتاعب والمشاكل. فلنبدأ من المهم، وهي النقطة الأكثر شيوعا بين الدراجين، وهو حدوث ثقب في إطار الدراجة. هذه المشكلة هي كابوس كل دراج، خاصة إن حدثت في يوم حار جدا أو يوم ممطر. لذلك سوف نبدأ بذكر الأمور التي يحتاجها الدراج لكي يضع دراجته مرة ثانية على الطريق. إذن أولا المنفاخ، ولكن عندما أقول المنفاخ أول ما يخطر على ذهن المستمع هو شيء من هذا القبيل، ولكن هذا ليس الذي أعنيه بالتأكيد. لما ذكرت المنفاخ كنت أعني شيء من هذا القبيل، مثل هذا المنفاخ الصغير أو مثل هذا، أو هنالك أنواع كثيرة أخرى. ولكن الشيء الذي عليك أن تولي له اهتماما خاصا هو الضغط الذي ينفخ له كل منفاخ. فعلى سبيل المثال هذا المنفاخ صمم خصيصا للدراجات الجبلية، والدراجات الجبلية تستخدم ضغطا منخفضا كما يبدو هنا. دراجات الطريق تحتاج إلى ضغط أعلى بكثير، يصل إلى حد 100 PSI بل أكثر من ذلك. ولكن هذه هي القيمة التي أفضلها عند الخروج على الدراجة، لأن الضغط الصحيح يقلل من احتمال حدوث ثقب في الإطار. حتى تتمكن من متابعة مسيرك أن تحمل معك إطارا داخليا احتياطيا. ففي حال حدوث ثقب في الإطار، أول شيء تحتاجه لكي تضع دراجتك مرة ثانية على الطريق هو الإطار الداخلي البديل. تذكر دائما أن تحمل معك إطارا داخليا مناسبا من ناحية الحجم للإطار الخارجي. أغلب دراجات الطريق تحتاج إطارا داخليا قياسه يتراوح بين 23 إلى 28 ملم، وتشاهد الآن في هذا المثال إطارا قياسه 25 ملم. أما الشيء الثالث الذي يحتاجه الدراج لكي يقوم برفع الإطار الخارجي ومن ثم إبدال الإطار الداخلي فهي هذه الأدوات الصغيرة، وأنا أقترح طبعا وجود 3 منها في حوزة الدراج عند الخروج، والتي يقوم عن طريقها برفع الإطار الخارجي من أجل الوصول إلى الإطار الداخلي، وبعد ذلك يقوم بسهولة بإرجاع الإطار أيضا الخارجي. لم تعتني بالإطار الخارجي أثناء إرجاعه إلى مكانه فقد تسبب ثقبا جديدا في الإطار الداخلي، وقد يعني ذلك لك مشكلة كبيرة. وفي رأيي من الأساسيات الأخرى التي على الدراج أن يحملها معه هي العدة متعددة المهام. فكما ترى هنا هذه العدة تحوي على الكثير من الرؤوس التي يستخدمها الدراج عادة في إصلاح دراجته، وبعض هذه العدد تحوي على الأجزاء التي تساعدك في رفع الإطار الخارجي لكي تقوم بإصلاح الدراجة في حال وقوع ثقب في الإطار. لا بد وأنك خرجت يوما على الدراجة وصادفتك مشكلة بسيطة، ولكن هذه المشكلة البسيطة مثل أن تقع سلسلة عن الدراجة تستوجب منك أن تلمسها بيديك، وقد تتسخ يديك وليس معك من الماء ما يكفي لغسل اليدين. لذا أنصح بأن تأخذ معك الكفوف الطبية أو القفازات ذات الاستخدام الواحد، مثل هذه القفازات هنا. فإن أخذت هذه معك سوف تقي نفسك أولا من أن تتسخ يديك،
وقد تقي يديك من حدوث خدش على السطح. الإنارة قد تكون من المسلمات، ولكن عجيب عدد الذين أراهم على الطريق بدراجاتهم من دون أي إنارة، أو بإنارة تكاد لا ترى من مسافة بعيدة. لذلك عليك أن تأخذ معك الإنارة المناسبة للطريق الذي أنت خارج عليه. فالإنارة تقسم إلى صنفان: الصنف الأول الإنارة الأمامية، وتكون بيضاء بالتأكيد، والإنارة الخلفية وتكون حمراء. ولكن بالنسبة للإنارة الأمامية فإنها أيضا تقسم إلى صنفان آخرين. فهذين الصنفين هما الإنارة التي تستخدم لكي يراك الآخرون، مثل هذه الإنارة هنا، والصنف الآخر لكي ترى أنت به الطريق، مثل هذه الإنارة. فهذه الإنارة تستخدم عندما يكون الضوء معدوما بشكل تام، أو عند الركوب في وقت المغرب أو في أوقات متأخرة. إنها تحتوي على بطارية كبيرة تسمح لك بالركوب على دراجتك لمسافات طويلة وساعات عديدة من دون توقف. ومن الأنواع التي جذبت انتباهي هذا النوع، والذي ينير بشكل مزدوج، فمن الأمام إنارة بيضاء ومن الخلف إنارة حمراء. لذلك بإمكانك وضع هذا النوع من الإنارة على خوذتك، وبذلك يراك مستخدمو الطريق من الاتجاهين. ومن الجدير بالذكر أنك مهما كانت استعداداتك ممتازة للطريق، فإنها لن تحول بينك وبين وقوع حادث إن لم تتبع وتحترم قوانين الطريق، كالتوقف عند إشارة المرور الحمراء. إذا ركوب الدراجات هي رياضة حالها حال باقي الرياضات، مثل لعب كرة القدم، فالإصابة فيها أمر وارد، ولكن عليك أن تأخذ معك الاستعدادات اللازمة لحال حصول إصابة عندك. والأشياء الأساسية التي يقترح أن تأخذها معك هي قطع مثل هذه القطع، والتي تستخدم لتعقيم الجراح، ويلي ذلك وضع اللاصق الطبي لكي تحمي هذه الجراح من الأمور الخارجية والبكتيريا، ولكي تحافظ عليه نظيفا حتى العودة إلى البيت، ومن ثم تقوم بعلاجه بطريقة سليمة. أثمن ما عند الإنسان عيناه، لذلك أؤكد على أن تحمل معك نظارة تقيك من ضربات الأغصان أو من الغبار أو التراب الذي يتطاير أثناء ركوبك على الدراجة. وأفضل حل لذلك هي أن ترتدي نظارات مثل هذه النظارات، والتي تقيك من هذه الإصابات وتوفر عليك إزعاجا وآلاما كثيرة. إن كنت ممن يسكنون في دولة حارة كثيرة الشمس، أنصح أن تقتني نظارات ذات جودة عالية، مثل هذه النظارات التي تقيك من ضوء الشمس ومن أشعة الشمس غير المرئية. وهنا أؤكد على فقرة غير المرئية، ذلك كون أن النظارات الشمسية التي قد تشبه هذه في التصميم ولكنها رخيصة الثمن قد لا تقيك من الأشعة الغير مرئية التي تصدرها الشمس، وذلك قد يسبب تلفا لعينيك بعد مرور وقت طويل. لا يخفى على أحد أهمية الهاتف، ولكنك إن قمت بإضافة برامج وتطبيقات إضافية لهذا الهاتف مثل برنامج كوموت وسترافا، فبإمكانك أولا التخطيط لرحلتك على الدراجة ومعرفة طبيعة الطريق الذي سوف تسير عليه، كإن كان معبدا أو ترابيا أو من الحصى وما إلى ذلك. وبإمكانك أيضا أثناء الرحلة أن تشاهد سرعتك والمسافة المتبقية والمسافة التي قطعتها، كما بإمكانك أيضا أن تحدد نقط الاستراحة على طريقك. وبالإمكان أيضا استخدام جهاز ملاحة مخصص ومصمم خصيصا للدراجات، مثل هذا الجهاز الذي هو من نوع جارمن، والذي استخدمه أثناء الخروج على دراجتي. وبالإمكان أيضا ربط أجهزة تحديد دقات القلب وأجهزة أخرى مثل قياس القوة وقياس السرعة وما إلى ذلك من الأمور. وعند العودة إلى البيت أو حتى أثناء الخروج بإمكانك نقل هذه المعلومات إلى موقع سترافا وغيره من مواقع الرياضة. من البديهي جدا أن كل دراج يخرج ومعه قنينة ماء، وهذا شيء لا يحتاج إلى الذكر، ولكنني أذكره هنا لأن هنالك أيضا حاجة ملحة لأخذ مشروب سكري معك أو أمور سكرية، مثل هذه الأمور التي تحتوي على كميات عالية من السكر. وهنالك أمور مخصصة للدراجين تحتوي على نسبة عالية من الكافيين والسكريات مثل هذه، والتي تساعدك في أن تستمر في طريقك. كثير من الدراجين يظنون أن
أنهم قد وصلوا إلى مرحلة من التعب ليس بإمكانهم بعدها المواصلة، ولكن كل ما يحتاجونه في الحقيقة هو بعض السكريات مثل هذه، وذلك لأن مستوى السكر ينخفض عند الدراج عند الخروج لمسافات طويلة أو عند بذل جهد عال جدا. إذا تلك كانت الحلقة الأولى من قناة الدراج العربي، ولكنها بالتأكيد لن تكون الأخيرة، فأنا أنوي أن أتبع كل حلقة بأخرى تليها في ظرف أسبوعين أو أقل، إلا أن شاءت الظروف دون ذلك. وسوف أخبركم بأي تأخير أو بأي معلومات عن الحلقة المقبلة إن تابعتموني على موقع فيسبوك وعلى صفحتي الإنستغرام. وإن كنتم من مدمني ركوب الدراجة مثلي أنا، فأدعوكم للانضمام لنادي الدراج العربي على موقع وبرنامج سترافا، حيث أتشارك هناك نشاطاتي معكم وأرى نشاطاتكم أيضا، لكي نحفز بعضنا الآخر على ركوب الدراجة. أختم قولي هنا بأن أدعوكم للأخذ بنصيحتي التي شاركتها معكم في هذه الحلقة، وسأشاركها معكم في الحلقات المقبلة، عملا بأبيات الأصمعي الشهيرة التي قال فيها: النصح أرخص ما باع الرجال، فلا تردد على ناصح نصحا ولا تلمي، إن النصائح لا تخفى مناهلها على الرجال ذوي الألباب والفهم. وبالتأكيد هذه القناة ليست للرجال فقط، لأنها للرجال والنساء الذين وجدوا ضالتهم في ركوب الدراجة. أختم قولي هنا متمنيا أن أراكم مرة ثانية. إلى اللقاء.